مرحبا. اهلين. بدك تعمل شعرك يعني وحلاوة. طلعت غرابة البين كمان مرة، قصدها على الزنانة. جوزي قال لي ما اسويش شيء في شعري، هو بحبه هيك. يا عمي شو هذا؟ سنة هذه لتنشر المنشفة. منيحة، كيفك انتي؟ لا عادي، شو بده يصير؟ ان شاء الله بنلحق. انا شو صاير برا؟ شو بعملوا فيه؟ بدهم يحرروا الاسد. И куда ты собралась? Пожалуйста, только чуть-чуть. ما تسيبيكي من اللي بيصير برا، تعالي خلصي لي عاد. قلت لك ما تبعكسيش. Как я закрою салон? Перестрелка на улице. شو مالك؟ وجع في كل جسمي. مش حدا. حسبي الله ونعم الوكيل. جميلة. وأنا الرئيسة، ليش لا؟ إحنا شو ناقصنا؟ والله غير نحكم أحسن منهم.